لبنان عنده 100,000 شاب وبنت منظمين، مدربين، محضرين ليتحملوا مسؤولية الدفاع عن لبنان. تتصوروا القوة يلي بتكون للبنان ساعتها؟ بتتصوروا شو معقول يطلع من لبنان ساعتها؟